Bon، هذا النداء للشعب الجزائر عامة، جيشا، حكومة، وشعبا. إخواني، من اليوم فصاعدا، من اليوم فصاعدا، ورب الذي خلق السماء والأراضين، لن يبقى مروكي في الجزائر، لن يجنس مروكي هنا في الجزائر، لن يبقى مروكي هنا في إدارة الجزائر أو مستشفيات الجزائر. كان فاتت تحكم تحكم داي داي القجاع. صح، رجال غادتكم البولة تاع رؤوف يا بصح الصهاينة كي راهم باينين عليكم، ما غادتكمش. OK، مقاطعة من الجزائر، من قطر الجزائر، مروكي ما يقعدش في الجزائر. طيب، كاش خوا خوا درك، طيب ما تنفعش فيكم. تحيا الجزائر وتحيا عمي تبون.